انا قلت لك روحي نتزوج وما حبيتيش، رجعتيني نخطف لك. بسبتك انت خطفت وزير. وعلاش تخطف فيه؟ بسبتك انت، كون قبلتي بيا كون درنا عرس ماشي نخطفوا وزير. لا صح، اسمعني اسمع. صاني ما نسمع. تهورش ما تهورش، تلقوا. دير علينا تلقوا نتفاهموا بالهضرة. ما تحمسوش. ماشي مشكل، مادام جيتي انت نتفاوض معاك بالعقليه وما تقلقش، مادام ترمو حتى انا يدي تزلق، كيف فاهمه؟ لا ما يديك تزلق، تزلق، ما تزلق بزاف يدي. لا ما تزلقش، لا. شوفي كاين لا، زوج. لا. شوفي. لا. كاين زوج عفايس باش نطلق الوزير. يا نتزوجوا انا وانتي بالتي هي احسن على سنة الله ورسوله، نطلق الوزير ونسقم ونولي انسان مستقيم ما نديرش مشاكل، يا اسمع. تعطينا هروب امن وتعطينا دراهم على راسه، انت دبروا يصاحبي. ماشي مشكل كاع. انت شحال خصك خير. دراهم؟ شحال خصك دراهم؟ تسمى تصرفي دراهم وما تزوجيش بيا. ها؟ قول لي شحال خصك دراهم بعد. اصبر الله دقيقة، صح. مانيش مليح، اصبر اصبر. اصبر نرمي أسمع، روحي. أسمع. والله كش ندير؟ اقول لهم يعيطوا الاوغرادي تاعهم، اوغرادي الوزير ولا. نتشاور مع صاحبي بركة حضرات ونمشي. ماشي مشكل، رحت. روح كوستا، نقول لك حاجة، روح كوستا خويا. قول لهم يعيطوا الاوغرادي، قول لهم كوستا يعيطوا خويا. الأوغرادي. نرمي روحي، خيرت الدراهم على لا ترمي الزواج. روحك، مو. خيرت الدراهم باش تتزوج بيا كوستا، انا ما نديرش. باش تتزوج بيك. يا تقدر تقولوا راسو. قلت لك الدراهم وما اصبر تزوجش اصبر بيك. اصبر، ما تهورش، اصبر. اهضر معاها الوزير دوك راه نهبل عليك الوزير. اهضر معاها. اهضر معاها الوزير، اهضر معاها، اهضر معاها، روح اهضر مع الوزير، اهضر معاها.